شوفوا المنظر، شوفوا كالزين. كعيبتنا حضروا. نودكم ولا نشهيكم، تبعوني نوريكم كيفاش عملت. خذيت كيلو سميد متوسط، شوية شامية، وعندي شوية تمر مرحي باش نستعمله في بلاصة التمر العادي، زيت زيتونة وشوية فاكهة. ما عنديش برشا، عملت جلجلان وزبيب، عسل والا شحور. هيا نبداو تاعنا. نحطو عليها السميد، مش برشا، نبداو نحركو بشوية بشوية باش ما يتحرقلناش. المهم تقعد توسع في بالك. شفتوها كي تغفل عليها هاو كيفاش تولي تشد لك شوية، c'est pas grave، من بعديك نجمو نحيوهم. اما يلزمك ماذا بيك ما تخليهاش تصير هكاكا، يلزم تحرك ورا بعض ورا بعض ورا بعض كيما الكريمة. الكريمة توقف يدك ما يتكعبر، هذايا كيف كيف توقف يدك عليه يصير هكا يتحرق، بعد راسيلك تفرس. En tout cas une fois وصل لل couleur هذا، هذاك بعد كل باش نحيه، طفي عليه وتحطه مع بعض. Voilà c'est bon، كملنا طيبنا الواحد نتاعنا كيما قاعدين تشوفوا. نظفت، حاولت ننظف le maximum اللي الطريفة اللي شدت. تويكا نبداو نزيدو بالحاجة بالحاجة، ردوا بالكم سخونة. زيت الفاكهة متاعنا اللي كتب كل قدير وقدره، واللي يحب الحاجة اللي تحبوا عليها تعملوها. كما قلت لكم انا عملت شوية تمر déjà مرحي، اما هي راهي تجيب التمر كعب يتفكك. شوية الشامية ونبداو نخلطو بشوي بشوي. سيسوا رواحكم خاطر سخونة باش ما تتحرقوش. نحاول نبدا من الاول بالمغرفه، اما هي يلزمها تتعجن. On dirait نعجنو في الخبز. او سخونة برشا. التمر متاعي استغل السخانه متاعو باش يحلي التمر. حسيتها شيحة شوية باش نزيدها شوية زبدة plutôt، خاطر تجي ياسر قوية بزيت زيتونة كهاو. اللي يحب يعمل زيت زيتونة بركة، واللي يحب يعمل زبدة بركة، واللي يحب يخلط حسب الأذواق ديما. كما قاعدين تشوفوا بشوي بشوي خاطرها سخونة، قاعدة نحاول نحل في التمر. Voilà الزبدة نعاونها باش تذوب. اخر حاجة نضيفوها الشحور والا العسل، كما قلت لكم كل واحد شنو يحب. للحلاوه تجينا حلوة et en même temps باش نجمو نكعبروه. Le plus simple والاسهل بالنسبة ليا انا اني نعملهم كعابر كعابر. فما شكون يوسع بالو، ينجم يحلها ويعملها ال forme اللي يحب عليها، مثلث، مربع، ويزينها ويحطها فك كي نعمل هكا مازال شفتوه. نخلطوها مليح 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 لين نتحصلوا على القوام هذايا اللي هو باش خليها تشرب شويه. Bien sûr زدتها شوية شحور خاطرها مازالت شايحه، donc de telle sorte انه انا كي نبدا نعمل فيها هكايا تتلم. كي يلزمكم تكون هاك، ماهيش مرنخه برشا وماهيش شايحه. وتوا باش نخليها حكاية ربيع الساعة تشرب شوية الشحور متاعها وبعديك نبدا نقد فيها. Voilà، نبداو تويكا نكعبروا فيهم. كما قلت لكم كل واحد يعمل الشكل اللي يحب عليه والكبر اللي يحبوا عليه. انا نعملهم هكا à peu près ونبدا بالعين، ما نوزنش. الشحور يعاون باش من بعديك كي تبرد تقعد الكعبة ملمومة ما تتفتفتش. قاعدين تشوفوا فما يديات صغيرات تحب تعاون ماما. بالقدا هاك انزل، بالقدا انزل. هكا ندور. برافو، بيد واحدة مش بالزوز. أتناول الأخرى سخنت. واو صعب. صعيبة؟ أنا مازلت نحب نعمل. احذريني أنا كيفاش نعمل. بدت. ما هذي الأم وهذي الطفل، حتى المامس نزيدها. شوفوا المنظر، شوفوا كالزين كعيبتنا. حاضروا نودكم ولا نشهيكم.